السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا لهذا اليوم يتعلق بالمستوى ديال الثامنة، دونك المستوى الثانية إعدادي. دونك صحاب الثامنة يهتموا مع هذا الدرس إن شاء الله، غنخدموا معاهم درس سميتو لي نومبر غاسيونيل، لاديسيون إي لا سوستراكسيون. دونك بالنسبة نبداو دابور بلاديسيون. إذا بالنسبة للاديسيون donc أول حاجة بالنسبة للاديسيون، donc pour additionner deux nombres rationnels on a deux cas. La première cas شنو هي ملي كيكون عندي لي دينوميناتور سون لي ميم، يعني كيكون عندي نفس المقام، أي أن باغ إكزومبل إلا كانت عندي A على B بلس C على B فهي تساوي ماذا؟ دونك ملي كيكون عندي ميم دينوميناتور اش كندير؟ كنحتفظ بالدينوميناتور كيبقى هو دونك بي، واشنو كندير؟ كنجمع البسطين لي نيميراتور كنجمعهم كيدير لا سوم ديالهم كتولي عندي A بلس C. دونك هذا بالنسبة للحالة الأولى ملي كيكون عندي لا سوم ديال دو نومبر غاسيونيل، يعني شنو كنعني بلي نومبر غاسيونيل صافو دير الأعداد الجذرية أو الأعداد الكسرية. قلوا على الدراري، دونك أنا كندير أون فرونسي أونغا يعني على حساب الناس ديال بيوف وكذلك اللي كيقراو المات بالعربية. إذا بوغ لاديسيون ديال دو نومبر غاسيونيل كيكون عندي مجموع لا سوم دو نومبر غاسيونيل، يعني مجموع عددين كيدايرين جذريين أو كسريين كيكون عندهم ميم دينوميناتور، عندهم نفس المقام. اش كندير في هاد لوكا؟ فأنا كنحتفظ بالمقام ونجمع البسطين. مثال على ذلك، مثلا ملي كيكون عندي 2 على 3 زائد 5 على 3 فهي تساوي ماذا؟ إذا 2 على 3 زائد 5 على 3 كنحتفظ بنفس المقام اللي هو 3، ثم كندير لا سوم ديال لي نيميراتور، لا سوم ديالاش المجموع ديالاش المجموع ديال البسطين غتولي عندي 2 بلس 5 ça nous donne combien؟ ça nous donne 7 sur 3. فون. إذا نتمنى تفهموا هذه القضية هذه ديال ملي كيكون عندي نفس المقام، يعني ميم دينوميناتور كنحتفظ بنفس المقام اللي هو بي، وكندير لا سوم ديال A بلس بي ديال لي نيميراتور البسط سطين بجوجهم كندير A زائد C ديفيزي باغ بي. هذه بالنسبة لا بروميير كا. دوزيام كا شنو هي؟ ملي كيكون عندي لي دينوميناتور سون ديفيرون، باغ اكزومبل ملي كيكون عندي A سور B بلس C sur D. إذا لاحظوا معايا الدراري هنايا كيكون عندي أنايا هنايا لا سوم ديال جوج ديال الأعداد جذرية بحيث أن المقام ديالهم مختلف. دونك ملي كيكون عندي المقام مختلف فأنا كندير هاد الدينوميناتور فوا هاد الدينوميناتور، يعني B فوا D. B فوا D واشنو كندير بحال واحد الكروادي باش تجيكم ساهلة، A فوا D بلس C فوا B. دونك انتبهوا معايا مزيان هاد القضية. ملي كيكون عندي المقام مختلف فانا اش كندير جداء المقامين بزوج بهم، بي فوا دي كنحطها. دونك اشنو غندير؟ كنقول بي فاش ضربتها باش عطاتني بي في دي دونك ضربتها في دي. دونك حنا قرينا القاعده فاش ما ضربت الدينوميناتور كنضرب النيميراتور، فاش ما ضربت المقام كنضرب البسط، وبالتالي ا فوا دي بلس بي فوا سي. اذا هنا غتولي عندي ا فوا دي بلس بي فوا سي. إذا نتمنى توصلكم هذه الخاصية. ناخذ إكزومبل باش تفهموها أكثر. ملي كيكون عندي مثلا 3 على 7 زائد 1 على مثلا 4 فاش كتساوي لي هذه؟ دونك 3 على 7 زائد 1 على 4. إذا اش كندير؟ إذا هنا عندي ماشي نفس المقام، متفقين الدراري؟ دونك ما عنديش نفس المقام، اش كندير المقام في هذا المقام، يعني هاد الدينوميناتور مضروب في هاد الدينوميناتور. صافي دير كو 7 فوا 4 بحال هكا، وهادو كندير لهم بحال الشكل ديال الكروه، هذا في هذا زائد البسط ديال هذا مضروب في المقام ديال التحتاني. فاهمين؟ اذا باش تسهل عليكم القضيه ملي ما كيكونش عندي نفس المقام فكندير المقام في المقام وكنحطو وكندوز لهاد البسط كنضربو في المقام ديال التحتاني كومسا بحال تكون عندي بحال علامه في، ثم زائد 1 في 7. دونك نتمنى توصلكم هذه 3 في 4 زائد 1 في 7 تساوي 3 في 4 ça nous donne combien 12 plus 1 fois 7 ça nous donne 7 divisé par 28. شحال كتساوي ليا؟ 12 زائد 7 هي شحال؟ هي 29 على 28.
وبالتالي ها انا حسبت ا على ب زائد سي على د. اذا هذا بالنسبه فيما يخص توحيد المقام. اذا ملي كيكون عندي لاديسيون، اذا طون ملي كيكون عندي لاديسيون شنو كندير؟ كاينين دو كا. لا بروميير كا شنو هي ملي كيكون عندي ميم دينوميناتور. هنا عندي بي وهنا عندي بي، فانا كنحتفظ بميم دينوميناتور، كنحتفظ بيه وكندير لا سوم دو كوا، لا سوم ديال لي دو نيميراتور. دونك 2 بلس 5 ça nous donne combien? Ça nous donne 7. donc ça fait 7 sur 3 pour l'exemple numéro 1. دونك بالنسبه للدوزيام كا ملي كيكون عندي المقام مختلف، دونك ملي كيكون عندي لي دو نيميراتور ما كيكونوا مختلفين. اذا اش كندير هذا المقام في هذا المقام. اذا بالتالي غتولي عندي بي فوا دي، بي فوا دي. اذا ان فوا درت بي فوا دي فكنقول انا هاد بي فاش ضربتها باش عطاتني بي فوا دي فضربتها في دي. اذا ا حتى هي غتضرب في دي. لا ميم شوز بالنسبه لهذه دي فاش ضربتها باش عطاتني هذا المقام بي فوا دي، ضربتها في بي. دار الوغ كو سي حتى هي فا ملتيبلي بار بي. فاهمين الدراري؟ وها هو ليكزومبل ديالها ملي كتكون عندي 3 سور 7 بلس 1 سور 4. دونك بحال هكا فكتعطيني اشنو؟ كتعطيني 3 في 4 زائد 1 في 7 على 7 في 4. احتفظت بهذا ضربته في هذا وكدير بحال الكروه هنا 3 في 4 زائد 1 في 7 وكتعطيني شحال؟ 29 على 28. اذا ندوز لواحد الخاصيه اخرى الا وهي شنو هي؟ لو نومبر اوبوزي. ملي كنقولوا مثلا المقابل بالعربيه كنقولوا المقابل ديال موان 3 شنو هو؟ راه هو 3. المقابل ديال 4 راه هو ناقص 4 وهكذا دواليك. ملي كتكون عندي مثلا موان 3 سور 7 فشنو هو لوبوزي ديالها؟ لو نومبر اوبوزي دو موان 3 سور 7 سي 3 سور 7. الا كانت عندي 2 سور 4 شنو هو المقابل ديالها؟ هو موان 2 سور 4. فاهمين الدراري؟ اذا هذا فيما يخص المقابل، يعني لوبوزي المقابل ديال 5 ناقص 5 وهكذا. دونك نحيدو من هذا الشيء وندوزو لحاجه اخرى. الخاصيه الاخرى اش كتقول ليا؟ دون لو كالكيل ديال الصوم، اذا اثناء حساب واحد المجموع لوردر دي تيرم كنعني به هو الحد. تيرم كنقولوا ا بلس بي فبي كنسميه الحد. تيرم هذا كيتسمى تيرم صافو دير حد. اذا ملي كتكون عندي ا بلس بي اذا قريناها بالنسبه لشحال هذه؟ قرينا التبادليه في السبعه. اذا بالنسبه ل ا بلس بي اشنا هي؟ راه هي بي بلس ا، يعني نقدر يعني الجمع تبادلي كيف ما كنقولوا بالعربيه. الجمع تبادلي ا بلس بي كتساوي لي بي بلس ا. اذا هذا فيما يخص الاعداد. اذا ندوز عندك مثلا اكزومبل. فاذا كانت عندي مثلا 3 على 4 زائد 5 على 7 فهي تساوي ماذا؟ 5 على 7 زائد 3 على 4 بحال. دونك كيكون عندي التبادليه. اذا هذه بالنسبه ماذا؟ ملي كيكون عندي عددين فانا حسبت هادو بزوجهم لاصوم ديالهم راه واخا نقلب هذه ما كاين حتى شي مشكل بالنسبه لاديسيون. كيكون كنقولوا بان الجمع تبادلي. فاهمين؟ المقابل ملي تكلمنا قبيله على المقابل ديال ناقص 3 على 7 راه هو 3 على 7 وهكذا. دونك نتمنى هاد الخاصيه توصلوكم. متفقين الدراري؟ اذا بالنسبه ملي كيكون عندي لاديسيون ديال 3 نومبر، اذا بوغ اديسيوني اذا ندوزو لخاصيه اخرى. اذا بوغ اديسيوني كوا مثلا كتكون عندي ا على بي زائد سي على دي زائد اكس على ايكغيك. وانتبهوا معايا الدراري هنا مزيان. اذا ملي كيكون عندي هنا الاستاذ كيقول لك كالكولي يعني احسب كيعطيك 3 ديال الاعداد الكسريه 3 نومبر راسيونيل. فهاد لوكا شنو خصك دير؟ فاللي خصك دير هو انك غتحسب بالزوج يعني جوج الاعداد غتحسب هذا زائد هذا وتشوفوا شحال غيعطيك. يعني غدير هنا البارونتيز ا سور بي بلس سي سور دي واللي خرج لك عاد باش غتضيف عليه اكس على ايكغيك. متفقين الدراري؟ اذا غدير لا صوم ديال هذا الجمع ديال هذا غتخرجي غتوحد المقام وعاد باش العدد اللي خرج لك عاد باش غتزيد عليه هذا وتخدموا حتى هو وتشوفوا شحال غيعطيك. متفقين الدراري؟ ناخذوا اكزومبل. مثلا ملي كتكون عندي 2 على 3 زائد 1 على 5 زائد 1 على 9 مثال. اذا انتبهوا معايا هذا المثال شنو غندير فيه. اذا بالنسبه لهنايا شنو غندير؟ فنخدم بالزوج باش تجيني ساهله باش تكون فاصيل عليا انايا. اذا انتبهوا معايا باش تكون فاصيل القضيه اش غندير هنا؟ المقام موحد شنو هو؟
هو 15. متفقين؟ المقام الموحد هو 15. لاحظوا معايا الدراري كذلك، هنا الا جيت درت هذا، جمعت هذا مع هذا، اذا المقام الموحد هو 15. نخلي هذا ابار ونشوف هذا، حيت عندي بان لي هنايا سعود مالو راه مضاعف لثلاثة، وبالتالي نجمع هادو بزوجهم، هذا مع هذا بجوجهم، عاد باش تخرج عليا ندير لاصون ديالو مع 1 sur 5. دونك هادشي اللي غنديرو غتولي عندي 2 على 3 زائد 1 على 9. قلنا بان الجمع تبادلي، هذا غنجيب وحده هذا والاخر دير لي، ما كاين حتى شي مشكل. دونك 1 sur 9 بلس 1 sur 5. بالنسبه ل 2 على 3 زائد 1 على 9، فالمقام الموحد شنو هو؟ هو 9. اذا المقام الموحد هو 9. اذا هنا غنقول 3 فاش ضربتها باش عطاتني 9؟ ضربتها فاش؟ في 3. القاعده اش كتقول لي؟ فاش ما ضربت الدينوميناتور خاصني نضرب النيميراتور. هذا ضربته في 3، اذا 2 جو في ملتيبليي افيك كوا؟ جو في ملتيبليي افيك 3. 2 fois 3 ça nous donne 6 بلس هنا عندي 9. 9 ها هي حطيتها هنا، ما درت ليها والو، دونك البسط غيبقى هو 1. دونك هادو غنحسب هذا قلنا ونزيد عليه هذا، دونك هكذا زائد 1 على 5. دونك غتولي لي شحال؟ 6 زائد 1 اللي غتعطيني 7 على 9. عاد باش غنزيد عليها 1 sur 5. المقام الموحد هنايا شنو هو؟ اذا عندي هنا لا سوم دو دو نومبر، واش عندهم ميم دينوميناتور؟ واش عندهم ميم دينوميناتور؟ ما عندهمش ميم دينوميناتور. اذا اش غندير؟ غندير المقام في المقام، هاد الدينوميناتور في هاد الدينوميناتور. اش غتولي عندي؟ 9 فوا 5، اذا غتولي عندي 9. اذا تساوي 9 في 5 45. نحطها هنايا. ثم قلنا غنديرو كروه، مين فوا كنضرب هذا في هذا كندير بحال الكروه. 7 فوا 5 35 بلس 9 فوا 1 ça nous donne 9. 35 plus 9 ça nous donne combien? ça nous donne شحال؟ غتعطيني 44. غتعطيني 44 على 45، وبالتالي انا خرجت العمليه. اذا انتبهوا معايا الدراري، ملي كيكون عندي لا سوم ديال 3 نومبر راسيونيل، دونك ما يجينيش انا صعيبه القضيه، كندير بزوج. هاد لي دو نومبر ملي كتخرج ليا العدد اللي عطاني، عاد باش كندير نزيد عليه 1 sur 9 العدد الاخر، يعني النومبر الثالث. اذا مفهومه الدراري؟ هذا فيما يتعلق ب لاديسيون. لاديسيون يعني الجمع. ندوزو لحاجه اخرى اللي هي لا سوستراكسيون، الطرح. لا سوستراكسيون إذا بالنسبة لا سوستراكسيون، pour soustraire deux nombres rationnels on distingue deux cas. La première cas تاني بحال الجمع، بحال لاديسيون. لا بروميير كا كيكون عندي ميم دينوميناتور نفس المقام، والدوزيام كا كيكون عندي المقام كيدير ديفيرون، يعني لي دو دينوميناتور كيكون سون ديفيرون. دونك بالنسبه للبروميير كا ملي كتكون عندي ا على بي، اذا بالنسبه لهذا كنهضر على لا سبتراكسيون، ا على بي ناقص سو على بي، نفس الشيء. تابعوا معايا، عندي نفس المقام. فاش كندير؟ كنحتفظ بالمقام، الدينوميناتور كيبقى هو. واش كندير؟ كنشد هاد ا ناقص سي نحطها بحال هكا، فهذه اسهل ما يكون. اذا ا ناقص سي نحسبها ونحطها سور بي. هذه بالنسبه ملي كيكون عندي نفس المقام. فندوزو لوكا الاخرى ملي كيكون عندي المقام ديفيرون. اذا ملي كيكون عندي، نعطي مثال بهذه بعدا افون، نعطيو اكزومبل 2 sur 3 ناقص مثلا 5 sur 3 فتساوي ماذا؟ كنحتفظ بنفس المقام كيبقى هو 3، وكندير 2 موان 5. 2 موان 5 شحال كتعطيني؟ كتعطيني موان 3 sur 3 اللي كتعطيني موان 1. إذا كتعطيني موان 3 sur 3 اللي كتعطيني موان 1، لأن 2 ناقص 5 كتساوي. إذا هنا بحال عندي 2 موان 5. شنو هي هذه؟ كيكون عندي مجموع عددين مالهم مختلفين، 2 زائد ناقص 5. هذه راه بحال هكا، 2 ناقص 5 راه هي 2 زائد ناقص 5، مجموع عددان مختلفين في الإشارة. كناخذ إشارة شكون؟ إشارة الأبعد مسافة عن الصفر اللي هي الموان، وكندير لا ديفيرونس اونتر 5 و 2. 5 ناقص 2 هي 3، سي بوغ سا حطيت أنا موان 3، وبالتالي غتولي عندي موان 3 sur 3 سا نو دون كومبيان؟ سا نو دون موان 1، وبالتالي هذه هي النتيجة ديالها. هذه بالنسبة ليكزومبل، بالنسبة للوكا الأولى. ندوزو للوكا الثانية. فملي كتكون عندي ا على بي
ناقص سي على دي. نفس الشيء اش كندير؟ ما عنديش نفس المقام، اذا المقام في المقام بي فوا دي. بي فوا دي اشنو غندير من بعد؟ قلنا غنديرو كروا ا فوا دي ناقص سي فوا بي، وكنحسب. فاهمين الدراري؟ اذا نعطيو اكزومبل ملي كتكون عندي مثلا اكزومبل كتكون عندي 7 على 30 ناقص مثلا 1 على 15. اذا هنا عندي فرق عددين كسريين، يعني لا سوستراكسيون دو نومبر راسيونيل. اذا لاحظوا معايا الدراري هنايا، اذا ما عنديش نفس المقام، عندي هذا 30 وهذا 15. اذا انتبهوا معايا، كاين الدراري اللي غيمشيو يديروا شنو هو كما قلنا في القاعده 30 في 15 متفقين، وغندير 7 في 15 هنا غندير كروا كما قلت لكم في القاعده. اذا 7 في 15 ناقص 1 في 30. فاهمين الدراري؟ كاين اللي غيدير هكا وغتخرج لي نفس القضيه اللي غندير انا دابا. علاش انا بغيت ندير الطريقه الاخرى؟ لانها بلو فاسيل. ملي كيكون عندي واحد مضاعف للاخر، انتبه معايا 30 فهي مضاعف للعدد 15، وبالتالي اوليو باش ندير هذه وغيخرج لي العدد، وشنو غندير لي ابخي ملي غيخرج لي العدد؟ خاصني نختزلو. اذا خاصني ندير ليه اختزال، خاصني نسامبليفيه. ملي غنجي بحال هكذا انتبهوا معايا هنا، ملي غندير لي لا ميثود اخرى، لا ميثود اخرى شنو هي؟ اذا انتبه معايا كيفاش غندير ليها. عندي المقام موحد هنايا شنو هو 30. كنقول 30 فاش ضربتها باش تعطيني 30 في 1، اذا 7 في 1 7 ناقص. عندي هنا غنحط ناقص 15 فاش ضربتها باش عطاتني 30 في 2. اذا 1 في 2 غتعطيني 2. اذا و7 ناقص 2 تساوي كم؟ تساوي 5 على 30. وغنختزلها 5 مقسوم على 30 راه هي 1 على 6، لان 30 شنو هي؟ 6 في 5 5 على 30. اذا 5 على 30 راه هي 6 في 5. 5 مشات مع 5 غتبقى لي 1 على 6. اذا نتمنى هاد العلاقات يوصلوكم كاملين. اذا ندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون. اذا ان اكزارسيس دابليكاسيون بالنسبه ليكزارسيس اشنو كيقول ليا؟ بالنسبه لهاد التمرين الدراري بغيت نعرفكم على المقرر اللي كنخدم به انا في هذا. بالنسبه للمستوى الثامنه فانا كنخدم بهذا المقرر باركور ماتيماتيك. دونك هذا غندير لي زيكزارسيس ديالو اللي عنده شي بروبليم يقولوا لي في لي كومونتير، واللي بغى شي تمرين تخرج ديالو ما فهمش ليه يخليه ليا في لي كومونتير، وجو في ريبوندي كاع على لي كيسيون اللي غيلوح ليا في لي كومونتير. Donc, بالنسبة لهاد parcours mathématique, on va travailler l'exercice 1, 2, 3, la page 38. Donc, on va travailler l'exercice 1, 2, 3, la page 38. غير هي باش ما يجينيش الفيديو طويل الدراري. فبالنسبة لl'exercice 1 خديت منه عنده جوج ديال العمليات. l'exercice 2 حيت ما يمكنش ليا نديرو كامل غيجي الفيديو طويل، وكيف ما خرجت هاد ليكزومبل باغي نخرج الاخرين. فاهمين؟ إذا وبالنسبة لl'exercice 3 عطاوني كالكيلي اي سامبليفي، يعني احسب واختزل ما امكن، والاخر قال لي غير احسب بركه عليك. اذا بالنسبه للكالكيل ليكزارسيس 1 يعطوني موان 7 sur موان 6 باردون sur موان 7 بلس 5 sur 9. انتبهوا معايا الدراري اش كيبان لي هنايا الدراري؟ اذا عندي مجموع عددان كي دايرين واش عندهم ميم دينوميناتور؟ واش عندهم نفس المقام؟ لا ما عندهمش نفس المقام. دونك غندير المقام في المقام. اذا المقام في المقام دونك بلاتي دابور اول حاجه كيبان لي موان 7 موان 6 سور موان 7 ناقص 6 كيبان لي ناقص 6 على ناقص 7. اذا ناقص 6 على ناقص 7 شنو عندي هنايا؟ عندي البسط سالب والمقام سالب. اذا موان سور موان سانودون بلوس غتولي عندي هي 6 على 7، وبالتالي غنكتب لهم هنا اش كتساوي ليا 6 على 7 زائد 5 على 9. فاهمين الدراري؟ لان ناقص على ناقص اش كتعطيني؟ زائد. اذا ما هو المقام الموحد هنا؟ اذا المقام الموحد شنو هو؟ المقام موحد 7 في 9 شحال كتعطيني؟ 63. ثم شنو كندير؟ قلنا كنديرو بحال الكروه هنايا. دونك باش تجيكم فاصيل انا قلت لكم كروه. اذا غتولي 6 في 9 اللي هي 54. عندي زائد غنحط زائد 5 في 7 35. اذا شحال غتعطيني في الطوطال؟ 54 زائد 35 شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا 89 على 63.
متفقين؟ قالوا لي كالكيلي راه غنكالكيلي لهم، دونك جو في ريبوندي على لا كيسيون كيما قالوا لي احسب غنحسب، كالكيلي سامبليفي نحسب ونختزل نحسب ونختزل. اذا انا غتعطيني 89 على 63 ندوز